الوطن اللغوية. شفتي كيف؟ ممكن كلمة سيدة العبيدي حول كتابات المعرض. ما خاصة مريم كانت الطالبة تاعي، إذا أفتخر بهذا، وكي توري لي هذا الكتاب أهنيها أولا، وإن شاء الله هذا كل الشباب تكون عندهم فرصة باش ينشروا أعمالهم. شكرا. فرحت أخيرا اليوم عرضنا. ممتاز. فرحت كي شفتك، وصل لي حمزة التحية تاعك، قلت له توحشتها بزاف بزاف بزاف. دوك أنا تفرجت شوية، إن شاء الله. ان شاء الله تكون.